السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعلمنا في مايكروسوفت اكسس في الكويري. عندنا ادي كويري في الاسم والإدارة تاريخ التعيين والمرتب. النهاردة هنتكلم على البيلدر او اكسبريشن بيلدر. ايه هو البيلدر؟ البيلدر ده زي ما احنا شايفين كده قدامنا. البيلدر ده بيبقى ويزرد او حاجة بتساعدنا ان احنا نكون سواء معادلات، سواء قيم، سواء اشتراطات، سواء بدل ما بنكتبها يدوي هو هيساعدنا فيها. طب هو بيتكون من ايه الاكسبريشن بيلدر؟ عندنا هنا اول حاجة في اكسبريشن اليمنتس اللي هي العناصر، وفي اكسبريشن كاتيجوريز او اللي هي الفئات لكل عنصر من العناصر دي، وفي بعد كده الاكسبريشن فاليوز او القيم ليها. طب احنا ادي اول حاجه مثلا الكويري اللي احنا عليه دلوقتي. الكويري ده فيه ادي الحقول اللي موجوده فيه، وكل حقل فيه لو افترضنا ان فيه اي فاليو تابع ليه هنشوفها في الاكسبريشن فاليوز او اللي هو القسم ده. وفي الفانكشن دي بتنقسم الى البيلت ان فانكشنز، او اللي هي بتبقى الفانكشن بتاعت الموجوده في مايكروسوفت اكسس اصلا. وفي لو دي داتابيز اسمها فارس، لو افترضنا ان احنا عاملين اي هنا دوال او فانكشنز موجوده هنا، اي دوال موجوده هنا في الداتابيز دي هتظهر هنا، وطبعا كذلك في الويب سيرفيسز. وفي هنا اللي هي فارس دي الداتابيز نفسها. الداتابيز متكونه من تيبل وكويري وفورمز وريبورتس. يعني مثلا التيبل عندنا كمثال ادي التيبل الديبارتمنت اللي هو الاقسام، وادي اللي هو الاي دي والنيم والام، ادي الحقول اللي موجوده فيه، وادي كمان الكويريز اللي موجوده الام بكويري مثلا. وده حاجه احنا عملناها قبل كده، الاداره والضريبه على الدخل. والفورمز لو افترضنا ان في فورمز بتتقسم لحاجتين، اللي هو اللودد واول فورمز. لودد لو انت محمل حاجه دلوقتي ومشغلها، واول فورمز اللي هي كل الفورمز اللي موجوده، وكمان الريبورتس في اللودد ريبورت اللي هي المحمله وكل الريبورتس او التقارير اللي موجوده. وفي الكونستانتس اللي هي الفولس والنال ترو، وفي الاوبريتورز اللي هي التشغيل ديت زي ما احنا شايفين، اللي هو الاكبر من، اصغر من، واند وبتوين، ومتقسمه لفئات. ادي الارثماتيك والكومباريزون اللي هو انا في اي حاجه مقارنات، واللوجيكال والسترينج اللي هي خاص بالنص، والكومن اكسبريشنز. طب تعال احنا بقى نبدا نشتغل مثلا على اخر حاجه هنا الكومن اكسبريشنز، الكارنت ديت. انا عايز اظهرها هنا، هروح هنا على الكارنت ديت واعمل دبل كليك. هو هيكتبها لي على طول، اقول له اوكي واعملها ران. ادي الكرنت ديت، وهديها برضو اي اكس بي ار 1 كديفولت. احنا طبعا ممكن نغير هنا ونيجي عندها مثلا نيجي نكتبها بالعربي تبقى العنوان او التاريخ. نقول له اوكي وران، هيبقى فيه العنوان بتاعه. ولو رجعنا هنا في البيلدر تاني، بدل ما نعمل الديت اخترنا مثلا current date and time. current date and time هيظهر الوقت والتاريخ اللي هي الناو. هنعمل بس دبل كليك عليها، نشيل الاكسبريشن دي ونعمل اوكي وران. هتلاقي فيه ادي دبل كليك عليها عشان ادي التاريخ وادي الوقت بتاعه. وجينا عند الامثال اللي هو اللي فيه المرتبات، ورحنا عند البيلدر، ورحنا عند الاوبريتورز. في عندنا اللي هي الناقص او الماينس والامبرساند اللي هو الان. وكل ادي اللي هي الاوبريتورز ممكن نشتغل عليها. طب ناخد منها مثلا كمثال، افترض ان هي اصغر من، هتقول له بس اصغر من وتكتب الرقم اللي انت عايزه. اصغر من مثلا 2800، هتقول له اوكي وران. ادي بس مفيش غير ايه مرتب او اسم واحد هو اللي اصغر من الرقم ده. وجينا في الاكسبريشن عملنا بيلدر وقلنا عايزين نعمل كولوم او عمود جديد يكون فيه المرتبات مضروبة في مثلا 10%. اول حاجة طبعا لازم نظهر ادي الحقل اللي فيه المرتب. بعد كده نروح للاوبريتورز نعمل اللي هو علامة الضرب، نضرب مثلا في 20% ونقول له اوكي
وران. هدينا كل ادي المرتب وادي ال20%. هنا في الامبرساند دي بتدي نفس وظيفة علامة البلس لما تكون مع الحقول اللي هي النصوص. يعني هي دي مع الارقام اللي علامة البلس او زائد تبقى فيها طبعا هنشتغل عليها ان هي زائد او اضافة، لكن مع النصوص هتضم ليها اللي هو النصين اللي هو الحقلين النص. نجرب كده الاتنين. يعني مثلا ادي اسم القسم هنعمل له الامبرساند كده، ونيجي مثلا اسم الموظف وهنقول له اوكي، نعمل ران. ادي اسم الموظف واسم القسم. طبعا احنا لو عملنا مسافه ما بينهم هيطلع لنا في مسافه. طيب احنا هنا بقى لو جينا استخدمنا بدل الامبرساند دي، رحنا الاوبريتورز واستخدمنا علامه البلس وقلنا اوكي وران، هتدي نفس النتيجه عشان هي مع النصوص. وبرضو هنا عشان ما تبقاش النصوص داخله ببعض، هنيجي بس نعمل كده، نعمل مسافه، برضو نعمل الاوبريتور تاني علامة البلس او زائد، نقول له اوكي ونعمل ران. هيفرق ادي ادارة الانتاج جنبها الاسم. في الاند والبتوين. الاند هنا ممكن تعمل مثلا 2000 مثلا، وتدوس هنا اند اصغر من 6000 مثلا، تقول له ران، هيديلك اللي هي ما بين 2000 و 6000. في الاوبريتورز هنا حاجة اسمها بتوين. لو انت جيت هنا عملت بتوين الرقمين اللي انت عايزهم وتقول له اوكي، هيطلع بتوين 2000 وال 6000 زي ما احنا كده شايفين. ولو دخلنا على بيلدر تاني وفي الاوبريتورز هتلاقي فيه هنا الان هنا لو ضغطناها ان دي يعني ما بين ارقام محددة. عملنا ان لازم نفتح قوس كده، 3000، نكتب الارقام دي نقول اوكي، هديني بس 2000 3000 5000 اللي انا كاتبها في الان. والان دي ممكن تبقى فيلد. يعني انت لو جيت هنا مثلا، لو انا ظهرت الان باي دي وجيت هنا قلت له انا عايز اعمل بيلدر، وجيت في الاوبريتور وقلت له ان، وجيت انا عاوز الان من الكويري ده، من مثلا الداتابيز، التيبلز، الديبارتمنت، الاي دي، ادي ديبارتمنت اي دي او الكود بتاع الموظف، قلت له اوكي وجيت قلت تعمل ران، هيجيب لك بس اللي هي وفقا للكود اللي موجود ده، هيجيب لك الان باي دي اللي هو الاي دي بتاعهم اللي موجوده في الكود الديت اي دي. فلقينا هنا يا اما تحط قيم، يا اما ممكن تحط فيلد، ممكن تحط كمان كويري، ممكن تحط ايه سيلكشن او كوماند معين او امر معين. وفي هنا اللي هو اللايك. لو دخلنا عند الاند نيم كده ورحنا عند البيلدر اوبريتور هتلاقي في حاجه اسمها لايك. لو ضغطنا على اللايك هنا هنقول له انت عاوز اسم مين. لو جينا احنا كده عملنا مثلا كده كتبنا حسن وقلنا اوكي وعملنا ران، مش هتلاقي ولا ريكورد عشان مفيش حد اسمه حسن، بس في حسن يا كذا يا قبليها بحسن. طب احنا نعالجها ازاي؟ نيجي بس هنا عند البيلدر ونعمل مثلا قبليها اللي هو الستار ونقول اوكي، هجيب لي الاسامي. ادي اللي قبل حسن، محمد حسن، بقى حسن، فايزة حسن. رجعنا تاني عملنا الستار من الناحية التانية وقلنا اوكي، هتلاقي حسن علي، يعني مفيش غير اسم واحد بس بدايته حسن علي. طب لو احنا عايزين الاسمين اي حاجة فيها حسن، هنعمل ستار بس ما بين على اليمين والشمال، اي حاجة في الاسم فيها حسن هنقول له ران، هيجيب لك اي حاجة فيها حسن، محمد حسن، فادي حسن، سواء قبل وكمان حسني يعتبر من ضمنها عشان فيها اسم حسن من يشمله اسم حسني. طب لو انا عايز اي اسم فيه حسين، لو انا جيت عملت كده شلت بس النون حسين بس وقلت اوكي،
هجيب لي اي حاجه فيها ح س حسين حسونه، اي حاجه فيها ح س سواء يمين سواء شمال يجيب. يبقى لايك هنا بنستخدمها في النصوص عشان نبدا نجيب كريتيريا او بحث عن او فلتر عن اسامي او نصوص معينه. في حاجه بقى تانية اسمها في الاوبريتورز اسمها مود. لو ضغطت المود دي يعني بيجيب الباقي. طب الباقي من ايه؟ يعني افترضنا ان احنا جينا هنا قلنا مثلا البيس سيل هو المرتب، رحنا في الاوبريتورز وقلنا له مود $2000 وقلنا اوكي، عملنا رن. ادي جاب لنا ايه؟ قسم على ال2000. بعد ما قسم على 2000 الباقي كام؟ يعني قسم على 2000 هنا فاضل 1500، ادي ال 1500 على ال 3000 فاضل 1000. ال 2000 مفيش حاجه باقي بقى زيرو. ال 4000 برضو مفيش باقي بقى زيرو، لان 4000 على 2000 برضو مش هيبقى فيه باقي او خارج القسمه او باقي القسمه. وفي تاني في البيلدر نخش على الاوبريتورز في حاجه اسمها نوت. نوت يعني مش، يعني ليس كذا. لو احنا مثلا قلنا في عندنا في الديبارتمنت نيم او الادارات، مثلا الادارات في عندنا اداره الانتاج، الماليه، القانونيه. طب انا مش عاوز اداره الانتاج. لو انا جيت هنا ضغطت مثلا كتبت اداره الانتاج وقلت ران، هجيب لي بس اداره الانتاج لان هو مفيش غير رو واحد او موظف واحد فيها. طب انا مش عايز اداره الانتاج، هعمل بس هنا وادوس على كده، ادي الاوبريتورز وادي نوت اداره الانتاج واقول اوكي واعمل ران. جاب كله ما عدا اداره الانتاج. وفي البيلدر هنا في الاوبريتورز برضو زي ما في اند في اللي هو الاور. انت لو قلت مثلا عند احنا واقفين منها البيس المرتب وجينا هنا قلنا له برضو احنا عايزين يا اما 3000، نيجي على الاوبريتورز نعمل له برضو اور 5000، نقول له اوكي وران. هجيب لي بس هجيب لي كل ال 3000 وكل ال 5000. الاور دي بيجيب الاثنين ده او ده. ولو رحنا برضو البيلدر تاني في عندنا في الاوبريتور في حاجه اللي احنا قلنا عليها قبل كده اي كيو في، ده مقارنه ما بين شرطين. يعني لو جينا هنا مثلا كتبنا كده البيز سال اللي هو المرتب اكبر من 2000 بالمقارنه ب الهايرد او تاريخ التعيين يكون اكبر من التاريخ ده 2/2/2004. هو هيجي هنا يقارن هل اتحققوا الاثنين ولا ما اتحققوش. لو اتحقق واحد منهم هيديني ترو، لو اتحقق الاثنين مع بعض هيديني ترو، لو واحد منهم ما اتحققش هيديني فولس. هنقول له مثلا اوكي ونعمل ران. هتلاقي هنا معظمه اتحقق، فاعطيني -1 هنا يعني ترو ان الاثنين اتحققوا. الوحيد اللي هنا فيه احدهم ما اتحققش اللي هو 2000، ده مش اكبر من 2000 لكن اكبر من 2004، فواحد منهم اتحقق والتاني لا، فالكومبير ما بين الاثنين اعطاني زيرو. طب لو احنا جينا رجعنا عدلنا في الشرط تاني مثلا، بدل اكبر من 2000 خلينا 2000، خلينا 6000. بقى بص اللي ما اتحققش كتير ازاي، عشان كل ده ما اتحققش. حتى لو اتحقق الشرط التاني لازم الاتنين يتحققوا عشان يديني اللي هو ترو او هنا -1. رجعنا تاني للبيلدر واخترنا برضو اوبريتورز. في عندنا الاي ام بي. لو ضغطنا كده واخترنا الاي ام بي وقلنا له اوكي وعملنا له رن، عشان واحد منهم ادي اتحقق، ادي اكبر من 2004 والتاني ما اتحققش يديني ترو. فكلهم ترو عشان احدهما اتحقق، خاصة اللي هو اللي في الاول، خاصة اللي هو في الاول وبعد كده اللي بعديه. مادام الاول اتحقق خلاص مفيش مشكلة هيديني هنا ترو. لو رجعنا تاني للبيلدر وعملنا في الاوبريتورز واخترنا هنا الاكس اور، نيجي بس مكانها ونختار اكس اور ونقول له اوكي
ونعمل له ران، دي معناها ان احدهما يتحقق يديني ترو. يعني مثلا دي اكبر من 1000 من 4000، لا دي اصغر، لكن اتحقق اللي هو اكبر من 2000 22 2004، فهو هنا واحد منهم اتحقق فيديني ترو، واحد برضو منهم اتحقق فيديني ترو. هنا اعطاني فولس عشان الاتنين اتحققوا، يعني لما الاتنين يتحققوا يديني فولس او زيرو، لكن احدهما يتحقق يديني ترو. نروح للبيلدر تاني. في الكونستانتس عندنا الفولس والنال والترو. امتي سترينج لو احنا افترضنا عندنا فيلد فيه امتي، يعني في مكان عاملين زي سبيس كده او مكان فاضي. طب لو احنا مثلا عايزين نعرف ايه هو الفولس والترو والنال، مثلا احنا عايزين هنا نظهر الديبارتمنت، العلاقه دي تظهر كل اللي في الجدول الام والحاجات اللي ما فيهوش فيها اقسام، وعملنا له كده رن، هيظهر لي الادارات اللي هي ما فيهاش الموظفين ما تحط لهمش لغايه دلوقتي اداره، حتى وانا في اضافه الاداره للاسم ما فيش. طب احنا عايزين نطلع الحاجات اللي فيها ديبارتمنت ما فيهاش اقسام مكتوبه. نيجي عند البيلدر هنا، نروح للكونستانت وندوس نل، نقول له اوكي. هيكتب على طول هنا باي ديفولت از نل، قلت له فيو، هيجيب لي كل الادارات اللي ما فيهاش مش مكتوبه ادارات، كل الاسماء اللي مش مكتوبه ادارات. طب لو انا عايز الاسماء اشيل منها بس اللي ما فيهاش ادارات اطلعهم فقط، اعمل له بس في البيلدر هنا، وبدل ما اعمل ايز هنا اعمل بس في الاوبريتور واختار اللي هو نوت، تبقى نوت نال، واعمل اوكي ران، هجيب لي كل اللي ما فيهوش نال، اي حاجه ما فيهاش نال هيجيب. وفي عندنا في البيلدر هنا في الكونستانتس اللي هي الفولس والترو، دي عشان نوضحها نجيب بس اللي هو في عندنا حقل اسمه مارد، لو احنا ضغطنا عليه كده وظهرناه هتلاقي هنا الموظفين اللي هي المتزوج، واللي مش معمول له تشيك ده غير متزوج. لو رحنا عند هنا الحقل اللي هو المارد ده، ورحنا في البيلدر، رحنا في الكونستانتس واخترنا مثلا فولس، وقلنا اوكي، عملنا له ران، هيجيب لي كل اللي هو مش متزوج، ده بيعتبره كده ده كل ده فولس. لو رجعنا تاني بدل ما نختار فولس عملنا بيلدر، اخترنا كونستانتس، اخترنا ترو، عملنا اوكي، هديني كل الموظفين المتزوجين. هنتوقف هنا النهارده، وان شاء الله نكمل في حلقات قادمه. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، لو مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكم كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.